نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهري. أخوكم في الله عاطف جوهري. الحمد لله وصلنا إلى موضوع حول الطعام. درسنا ومحطتنا موضوعنا اليوم حول الطعام. نتعلم وندرس الأساليب التي تستعمل في المطعم وأيضا حول المطعم. المطعم هذا يعني مكان الطعام، المكان الذي يأكل الناس فيه الطعام يقال مطعم، جمع مطاعم. يقال في اللغة الأردية ريستورنت، ہوٹل. طعام اليوم لا يطاق، يعني طعام اليوم فوق الطاقة، يعني أنا لا أستطيع أن آكل هذا الطعام لأن طعام اليوم فوق الطاقة لا يطاق، يعني أنا لا أستطيع أن آكل، يعني آج کا کھانا کھایا نہیں جا سکتا. إذن اذهب إلى المطاعم الخارجية، يعني إذن اذهب إلى المطاعم الخارجية، يعني إذا كان الطعام فوق طاقته اذهب إلى المطاعم الخارجية. مطعم جمع مطاعم ريستورنت، الخارجية يعني التي تكون خارج البيت، هناك الناس يجتمعون ويأكلون الطعام. وعادة كما أنكم تعرفون المطاعم يعني في المدينة في المدن كثيرة جدا، لأن الناس هناك في المدينة كثير من الناس لا يجدون مكانا يأكلون فيه ويبيتون فيه ويكونون غرباء، وهم يذهبون إلى المطاعم ويأكلون فيها. وأيضا الناس أيضا الذين يشتاقون أن يطعموا الطعام خارج البيت وهم أيضا يذهبون إلى المطاعم الخارجية، يعني باہر ہوٹل. أترافقني إن قصدتها، قصد يقصد قصدا معنى إن أردتها. أترافقني يعني أتكون رفيقا وصاحبا لي إن قصدتها، يعني إذا أردت أن أذهب إلى المطاعم الخارجية وأريد أن آكل الطعام هناك، هل ترافقني؟ هل تكون معي؟ هل تصير رفيقا لي؟ هل تصاحبني؟ يعني کیا آپ میرے ساتھ ہوں گے؟ ارافقك بشرط واحد، ارافقك یعنی اکون صاحبک ولكن بشرط واحد، ایک شرط کے ساتھ. موافق یعنی شرط کا موافق، انا اوافقك یعنی متفق، یعنی انا اتفق شرائطك، يعني اعتمد، يعني انا اوافق متفق مطابق. وإن عز شرطك، عز يعز معناه وإن صار عزيزا قويا، يعني وإن كان شرطك قويا أنا أوافقك، يعني آپ کے شرط اگرچہ جتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو میں مانتا ہوں. شرطي أن يكون حساب الطعام علي، یا شرطي يعني شرطي أن يكون حساب الطعام علي، يعني طعام حساب معنى العد، یعنی کھانے کا حساب میرے اوپر ہے. شرط یہ ان یکون حساب الطعام، یعنی کھانے کا بل میرے اوپر ہے. کیف یصح هذا وانا الداعی، کیف يمكن هذا، یعنی کیف يمكن هذا ان يكون حساب الطعام عليك وانا الداعي. يعني هناك مثلا الداعي عادة يكون حساب الطعام على الذي يعني يكون داعيا. مثلا أنا داعي أدعوك إلى المطاعم الخارجية هناك حينما نأكل الطعام، ثم بعد ذلك يكون حساب الطعام علي. فإذن كيف يمكن هذا أن يكون عليك؟ نحن إخوة وجيبي وجيبك واحد، يعني أنا وأنت إخوة، نحن إخوة وجيبي وجيبك واحد. جيب جمع أجياب وجيوب، يعني طوق القميص يقال جيب، في الأردية أيضا جيب.
حسنا علينا أن نسرع قبل أن لا نجد شيئا في المطاعم. حسنا جيد طيب موافق. علينا أن نسرع، علينا أن نذهب بسرعة قبل أن لا نجد شيئا في المطاعم، قبل أن لا نجد شيئا في المطاعم. مثلا هناك ممكن أن نذهب ولا نجد طعاما في المطاعم، یعنی کھانا ختم ہو جائے اس طرح کے، ان سے پہلے ہم جلدی چلے جاتے ہیں. دعنا نذهب إلى المطعم المشهور. اترك دعنا دع هذا الأمر نذهب إلى المطعم المشهور، یعنی ہم مشہور ریسٹورنٹ جائیں گے، مثلا باسم شینواری، باسم فلان، باسم فلان. هناك مطاعم شهيرة كثيرة أسماؤها أيضا مختلفة. نعم الاختيار، نعم الاختيار، يعني الذي اخترته، يعني المطعم المشهور الذي اخترته هذا نعم الاختيار، فهو شهير بالمشويات. وهذا المطعم شهير يعني مشهور بالمشويات والأطعمة اللذيذة. مشوية بنا ہوا گوشت، لحم مشوي يعني ما وضع على لهيب النار لينضج، يعني يوضع لحم على لهيب يعني لهيب النار، ثم بعد ذلك يوضع عليها كي ينضج، فبعد ما ذلك ينضج يرفع ويؤكل، يقال لها مشويات، مشوي لحم مشوي. ما هو المكان المفضل؟ مثلا هما ذهبا إلى المطعم المشهور، الآن وصلا وهو يقول ما هو المكان المفضل عندك، يعني أي مكان تفضل للجلوس؟ أرى أن نجلس بعيدا عن الطريق، يعني أنا أرى أن نجلس بعيد، میں چاہتا ہوں کہ ہم دور بیٹھیں. نادي الصانع النديل، هناك الذي يعمل في المطعم ويأخذ الطعام ثم بعد ذلك يقدم الناس، يقال الصانع ويتر. نادي الصانع نادي النديل دونوں کا معنی ہے ویٹر، بلاؤ. لیأتنا بالمقبلات والمشیات. اولا المقبلات مقبل الطعام يعني بمعنى مشهن، يعني يقدم هذا الشيء للضيوف وأيضا للناس مقبلات متنوعة، كي هنا الإنسان حينما يأكل هذه الأشياء وهذه الأشياء مشهن، يعني الإنسان حينما يأكل وهو يشتهي إلى الطعام كثيرا، فلهذا الناس يأكلون المقبلات. والمشيات شيء واحد، یعنی کھانے سے پہلے کچھ ایسی چیزیں جن سے کھانے کا ذوق مزید بڑھے، سلاد وغیرہ اس طرح کہتے ہیں. اولا ها هو قد جاء الذي طلبت كأنه سمعك، آیا وہ شخص جس کو آپ نے بلایا جیسے اس نے آپ کی بات سن لی. ها هي قائمة الأكلات. قائمة الأكلات يعني دليل الوجبات. هناك قائمة تكون فيه أسماء أطعمة وأيضا حساباتهم وأيضا وأسعارهم، الإنسان وينظرها ثم بعد ذلك ويختار. قائمة ليست، قائمة الأكلات دليل الوجبات، کھانے کی لسٹ بين يديك يعني أمامك. اختر منها، اختر من هذه القائمة ما لذ عندك، ما لذ عندك، جو لذیذ ہو. وإن غلا، اگرچہ یعنی مہنگا ہو، غلا یغلو یعنی مہنگائی کی ٹینشن مت لیں، جو آپ کو اچھا لگے اس میں سے اختیار کریں، یہ کہنا چاہ رہے ہیں. ها هي قائمة الأكلات بين يديك اختر منها ما لذ عندك وإن غلا. أسعاره مناسبة نسبة إلى المطاعم الأخرى، يعني أسعار هذا المطعم مناسبة نسبة إلى المطاعم الأخرى، دوسرے ہوٹلوں کی بنسبت اس کی قیمت مناسب ہے. أليس كذلك؟ بلا هو كذلك. أشر على الأكلة التي ترغب فيها كي نأمره بتجهيزها. كذلك أسعاره مناسبة نسبة إلى المطاعم الأخرى، ولكن أشر اشارہ کریں على الأكلة التي ترغب فيها، جو کھانا آپ کو پسند ہو، كي نأمره بتجهيزها، تاکہ اس کو ریڈی کرنے کا حکم دیں. فليأتنا بأربعة أسياخ، 4 سیخ لے کر آئیں. اسیاخ جمع سیخ، اسیاخ لحم مشوی، بنے ہوئے گوشت کی 4 سیخ، مع قطعتي دجاج، مرغی کے 2 ٹکڑوں کے ساتھ. أي لحم تفضل، کون سا گوشت آپ پسند کرتے ہیں؟ لحم البقر ام الغنم، چھوٹا یا بڑا؟ عنی لحم الخروف، یعنی لحم غنم سے مراد یعنی دمبے کے گوشت. کیف عرفت، یعنی اس نے کہا کہ وہ کیف عرفت ان لحم الغنم عنده لحم الخروف، آپ کو کیسے پتہ چلا کہ ان کے پاس جو گوشت ہے وہ دمبے کا ہے؟ انظر الی تلک الشریحہ المعلقہ. الشریحۃ المعلقہ یعنی وہ ٹکڑے کو کہتے ہیں گوشت کا، جو
باریک باریک کیا ہوا ہوتا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کیے ہوئے ہوتے ہیں، اس کو کہتے ہیں انظر الی تلک الشریحہ المعلقہ فقد ضمت الیۃ الخروف، وہ جو ہے ملایا ہوا ہے دمبے کے ٹکڑے کے ساتھ، الیہ معنی ٹکڑا۔ صدقت اذن لا اختار علی لحم الخروف لحما، لحم خروف پر کسی بھی لحم کو میں اختیار نہیں کرتا۔ ماذا تشرب، کیا پیو گے؟ ارجو ان تطلب لی القہوہ باللبن، یعنی انا ارجو منک ان تطلب لی القہوہ باللبن، میں چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے وہ قہوہ باللبن یعنی دودھ پتی منگوا لیں۔